السلام عليكم طلاب. اليوم محاضرتنا راح نكمل بيها الباثوجينيسيس of bacteria. إذا تتذكرون إحنا في المحاضرة السابقة تكلمنا على الباثوجينيسيس of the bacteria and how the bacteria produce disease in the human. وقلنا إنه البكتيريا أما عندها قابلية على الانفيزفنس or infectivity or toxogenesis. الobjectives من هذه المحاضرة إحنا لازم نعرف الtype of bacterial toxin والcharacteristic of each one. Also, must we know or understand the mechanism of action of each type of toxin and their effect on the pathogenesis of disease. إحنا لازم نعرف كل type من التوكسينز ونعرف الميكانيزم of action والتأثير مال هاي التوكسين على pathogenesis of the disease. In general, عندنا two types of bacterial toxins. واحد نسميه الليبوبوليساكرايد اللي هو الاندوتوكسين واللي هو عبارة عن جزء من السيل وول اوف جرام نيجاتيف بكتيريا. أكيد أنتوا عرفتوا الستركتشر مالت البكتيريا. طبعا احنا قسمنا البكتيريا إلى جرام بوزيتيف and جرام نيجاتيف بكتيريا. الجرام نيجاتيف بكتيريا تحتوي على السيل وول. جزء من السيل وول نسميه الليبوبوليساكرايد اللي هو يعتبر الاندوتوكسين of جرام نيجاتيف بكتيريا. الأذر تايب اللي هو نوع بروتين ونسميه الإكسوتوكسين. الإكسوتوكسين released into extracellular environment from the pathogenic bacteria واللي هو يعتبر دائما usually بروتين. الإندوتوكسين characteristic feature of the endotoxin الفيرست character إنه يكون toxic to the most mammals. They are strong antigen. طبعا الإندوتوكسين شنو معناه strong antigen؟ يعني antigenic structure lead to the triggering the immune system يعني يحفز الإميون system lead to the production of the different cytokine or antibodies. المهم إنه هو elicit the immune response. لكن هذا التوكسين not give a full protection to the host. يعني لما ينصاب المريض بالبكتيريا ويطلع هذا الإندوتوكسين يحفز المناعة to produce element of the immune system لكن ما يعطي protection للبيشنت إنه against the secondary challenging with the other endotoxin. يعني ثاني مرة هم راح ينصاب بالبكتيريا وبيها اندوتوكسين ويحفز المناعة بس ما يعطيها مناعة للأذر or secondary infection. الكاركتر الثالثة إنه cannot be toxoided. التوكسويدد معناته إنه يتحول إلى أنتي توكسين. نشوف إحنا بالإكسوتوكسين التوكسينات مالتها يمكن نسوي لها ديناتشريشن بالهيت لو نعاملها ويا الأسيد راح تتحول إلى أنتي توكسين. يمكن إنه نعطيها البيشنت إذا مصاب ببكتيريا وفرزت توكسين اللي هو شنو الإكسوتوكسين. الإكسوتوكسين هذا الإكسوتوكسين أخذوه وصنعوه سووا له ديناتشريشن بالهيت حولوه إلى أنتي توكسين. لكن بالإندوتوكسين not converted إلى توكسويد.
الاندوتوكسين شلون يطلع لنا؟ طبعا البكتيريا تدخل للبلد، وخاصة قلنا هو موجود بالجرام نيجاتيف بكتيريا، تسوي لنا بكتيريميا، تسوي لنا سبتسيميا، multiplying and then disintegrating. يعني شنو؟ تتحطم. ورا ما تتحطم راح liberate the endotoxin to the circulation، وبعدين راح تبدي الباثوجينيك effect of this toxin in the blood. other characteristic feature إنه تأثير البيولوجيكال effect of the endotoxin هو the same لكل الجرام نيجاتيف بكتيريا، يعني تسوي لنا a wide spectrum of non-specific pathophysiological reaction lead to the inflammatory process such as fever, change in the white blood cell count, disseminated intravascular coagulation, hypertension and shock. يعني الاندوتوكسين مال كل الجرام نيجاتيف بكتيريا، كل الانواع مال الجرام نيجاتيف بكتيريا تعطي نفس التأثير اللي هو inflammatory process: fever, change in the white blood cell count, disseminated intravascular coagulation, hypertension, shock, and lead at the end stage to the death. الشغلة الثانية اللي أريد أحكي لكم إياها إنه القسم من الستركتشر بالبكتيريا نسميها Pathogen Associated Molecule Pattern PAMPS. هذه الستركتشر مثل الليبوبوليساكرايد، الفلاجيلا، التيكويك أسيد. ذني الستركتشر قلنا نسميها Pathogen Associated Molecule Pattern. ترتبط with non-specific receptors on the host، يعني إلها ريسبترات موجودة وين؟ موجودة على سطح الخلية وخاصة الميكروفيج. هاي الريسبترات شو نسميها؟ نسميها pattern recognition receptor. ارتباط هاي الريسبترات ويا الباثوجين associated molecule pattern lead to the production of the cytokine. السيتوكاين إذا مر عليكم هي عبارة عن بروتينات تنفرز من سيل، أما من الإميون سيل أو من other اللي هي non immune cell. عندها وظائف متعددة ونعتبرها مثل المسنجرز between the cell. إذن الإفكت of pathogen associated molecule pattern إذا ارتبطت ويا الباترن ريسبتر اللي قلنا دائما هاي الريسبترات موجودة بالميكروفيج وإلها اسم ثاني نسميها تول لايك ريسبتر. هذه ترتبط، يصير ارتباط بين الباثوجين associated molecule pattern والعفو between pathogen associated molecule patterns والtoll-like receptor اللي هي سميها pattern recognition receptor، راح تؤدي إلى production of cytokine. طبعا هاي الريسبترات اللي هي toll-like receptor هي عبارة عن non-specific receptor، هي جزء من ال innate immunity. إذا أنتوا عرفتوا بالimmunity عندنا innate immunity وعندنا adaptive immunity. دائما ال adaptive immunity هي specific، ال innate non-specific. إذا هي جزء من ال innate اللي هي non-specific immunity. تأثير الإندوتوكسين إذا كان بسمول amount
يأثر على الكفر cells, lead to the increase of the interleukin 1 والtumor necrosis factor، يؤدي إلى الفيفر. يأثر على النيوتروفيل، lead to the increase in kinase system، lead to the vasodilatation. يأثر على البي lymphocyte، يسوي لها activation، lead to the increase antibody synthesis. يأثر على الكومبلمنت، activation of the alternative pathway of the complement، lead to the inflammation and opsonization and also production of the molecule activating structure. Endotoxin in large amount lead to the إضافة على كل هاي الإفكت lead to the shock and intravascular coagulation. شنو يعني intravascular coagulation؟ يصير تجلط بالداخل الفازلز، lead to the thrombosis، تجلط داخل الفازلز، مما يؤدي إلى شنو؟ راح يصير شنو؟ necrosis. بعدين يؤدي إلى obstruction and necrosis، والend result مالتها يسوي لنا multiple organ failure and death. إذا الإندوتوكسين is very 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 dangerous toxins لما تدخل البكتيريا للبلاد وتسبب لنا سبتسيميا، يعني شنو؟ تسمم الدم، لأنه هاي التوكسين راح يسوي كل هذه التأثيرات، والإند ريزلت مالته هو شوك، يعني يسوي لنا هايبوتنشن، الضغط ينزل and lead to the intravascular coagulation. نجي هسه على الأذر تايب اللي سميناه الإكسوتوكسين. طبعا كل بكتيريا، كل أنواع البكتيريا الجرام نيجاتيف والجرام بوزيتيف يمكن أن تفرز إكسوتوكسين اللي يسمينه هو شنو؟ الإكسترا سيلولار بروتين، يعني البكتيريا تفرز هذا البروتين خارج الخلية. وكل إكسوتوكسين إلى تأثير معين حسب نوع البكتيريا، يعني الباثوفيزيولوجي والإفكت of the toxin differ from one bacteria to the another bacteria، يعني from one toxin to the other toxin according to the type of this toxin. لكن على العموم in general الستركتشر مالت الإكسوتوكسين نسميه AB subunit. AB subunit يعني يتكون من A subunit and B subunit. ال A subunit اللي نسميه هو ال active subunit or ال enzymatic subunit، اللي هو التأثير مال التوكسين يكون بال A subunit. ال B subunit وظيفته هو binding to the specific receptor in the cell، الهوت cell، يعني لما تفرز البكتيريا هذا التوكسين راح يجي يرتبط بريسبتر موجود على السيرفيس of the cell، على السيرفيس of the host cell. إذا عندنا two subunit اللي هو A subunit and B subunit. طبعا هذا التوكسين راح يدخل عن طريق اندوسايتوسيس، بعد عن طريق الاندوسايتوسيس يدخل داخل الخلية ال A وال B subunit عن طريق الريسبتر، بعدين باللايسوسوم راح يصير فيوجن between the اللايسوسوم والإندوسوم lead to the acidic environment. By the acidic environment
lead to the separation of the A subunit from the B subunit. طبعا ال A هذا subunit راح يبقى بالخلية حتى يسوي ال effect of the toxin، وال B subunit راح يطلع مرة ثانية للخارج حتى يجيب لنا another molecule of the toxin. إذن الإكسوتوكسين بكتيريا إكسوتوكسين قلنا هو يتكون من 2 subunit. قسم من عندنا عدة أنواع من التوكسين. قسم من التوكسينات مثلا اللي هو ديفتيريا توكسين اللي هو التوكسين مالت البكتيريا نسميها ديفتيريا اللي هو الخناق، يسبب لنا مرض الخناق. يتكون من A subunit وحدة و B subunit وحدة. الأذر تايب نسميه بنتا B subunit، يحتوي على A subunit وحدة ويحتوي على 5 B subunit for the binding. الأنثراكس اللي هو التوكسين مالت الجمرة الخبيثة يحتوي على 2 enzymatic اللي هي A subunit and 1 B subunit. قلنا مثل ما شرحت لكم إنه ال AB توكسين يدخل عن طريق الاندوسايتوسيس ريسبتر ميديتد اندوسايتوسيس، يعني اكو ريسبتر يرتبط بها ويرتبط عن طريق يدخل عن طريق الاندوسايتوسيس. بعدين هاي الاندوسايتوسيس اللي هي الفيزيكال راح شنو ترتبط ويا اللايسوسوم lead to the acid environment and then lead to the separation between the A subunit and B subunit. ال A subunit يبقى داخل الخلية حتى يسوي لنا الإفكت، وال B subunit يخرج حتى يجيب لنا another molecule of the toxin. طبعا أنا راح أشرح لكم كمثال على الكوليرا توكسين. عندنا الكوليرا توكسين اللي هو شنو قلنا يتكون من بنتا يعني 5 B subunit and 1 A subunit. ترتبط ال B subunit with the specific receptor بالانتيروسايت، يعني الخلية مالت الانتستينال epithelium ترتبط with the specific receptor. من ندخل عندنا ايش راح يدخل ال A subunit. ال A subunit راح يشتغل على انزيم نسميه adenylate cyclase. adenylate cyclase هذا الانزيم راح lead to the activation of the cyclic AMP. Activation of the cyclic AMP lead to the powering or produce a huge amount of the water and the chloride leave the cell يعني excreted from the cell to the via the canal to the lumen of the intestine which cause watery diarrhea. يعني احنا دائما بالكوليرا إذا سامعين المريض يجي يقول إن الإسهال مالته very huge amount and watery and this lead to the dehydration، يعني البيشنت يجي عنده جفاف بسبب فقدان كميات كبيرة من الماء والأملاح، لأنه تأثير التوكسين راح يشتغل على الأدينيليت سايكليز. طبعا هذا الإنزيم هو secondary messenger enzyme موجود بالانتيروسايت. وظيفته شنو؟ وظيفته انه بالنورمال بالطبيعي يعني without infection هذا وظيفته انه يفرز كمية من الفلويد
للhuman during digestion for lubrication يعني للترطيب. لما تصير عملية الهضم يدخل الفود فهو راح يصير إلى activation switch on حتى يحفز السايكليك AMP ويطلع كمية قليلة من الفلويد حتى يسوي لنا lubrication يعني ترطيب الأمعاء during digestion. بعدين لما يخلص الدايجيشن ويصير الابزوربشن مالت الفود وتخلص العملية يصير له سويتش اوف يعني يقل التأثير مالته يعني ينقفل التأثير مالته وبعد ماكو excretion of the fluid and الكترولات. هذا بالنورمالي. لكن لما يصير عنده infection with cholera ويدخل التوكسين راح يسوي continuous activation يعني مستمر الاكتيفيشن مالت الادينيل cyclase and lead to the continuous activation of the cyclic MB and lead to the excretion of the fluid and electrolyte via channels to the يعني من خلال channels to the human which lead to the diarrhea يعني بعد ما يتوقف ما دام التوكسين موجود راح يصير continuous or يصير تنشيط مستمر لهذا الإنزيم لذلك راح يصير continuous excretion of the fluid and electrolyte and lead to the diarrhea. إذا إحنا بالديارية يجي البيشنت يكون عنده dehydration يعني فاقد جفاف فاقد سوائل كثيرة فمن واجب الطبيب إنه شو يسوي يعوض loss of the fluid and electrolyte. هذا مثال أعطيتكم إياه على الأكشن مالت الإكسوتوكسين. بينما احنا قلنا بالاندوتوكسين الاندوتوكسين كل الاندوتوكسين لها تأثير واحد اللي هو الانفلاماتوري بروسيس واللي شرحت لكم على المخطط شلون راح يصير التأثير مالت الاندوتوكسين. وعندنا طبعا عدة أنواع من التوكسين ديفتريا توكسين التيتاناس الديفتريا كل هاي طبعا راح القسم من الجرام نيجاتيف بكتيريا والإيكولاي تعطي الشيغا توكسين الانتيروتوكسين كل هذا راح تاخذوها إن شاء الله بصف ثالث وتعرفون شنو أنواع التوكسينات اللي تفرزها البكتيريا وشنو شغل كل واحد من هاي التوكسين. عندنا نوع ثالث من التوكسينات نسميه بايروجينيك إكسوتوكسين. هاي التوكسينات تفرزها نوعين من البكتيريا الستافيلوكوكوس أورياس وستريبتوكوكال بايوجين. هاي البكتيريا لما تدخل للجسم عن طريق اللي تفرزها هاي النوعين من البكتيريا راح ترتبط ويا الإميون سيل with abnormal connection يعني هي الصورة الطبيعية أو بالحالة الاعتيادية لما يدخل التوكسين راح يرتبط بالانتيجين presenting cell ويا MSC class 2 هذا اكو structure بروتين موجود بالانتيجين presenting cell هاي وظيفته انه يسوي processing يعني يقطع الانتيجين ويعرضه للتيلوفوسايت بالوسط. هذا بالنورمال ستيت. لكن بالسوبر انتيجين او البايروجينيك اكسوتوكسين بني راح يرتبطن ويا الMSC from outside يعني بصورة غير طبيعية
هذا التوكسين نسميه سوبر انتيجين، نسميه سوبر انتيجين اكسوتوكسين أو نسميه بايروجينيك اكسوتوكسين. الإفكت مال هذا التوكسين نشوفه إنه راح يأثر على التيلوفوسايت lead to the production of a huge amount of the interleukin-1 and tumor necrosis factor. وهاي السيتوكاين نسميها pro-inflammatory cytokine lead to the inflammatory reaction. إذا الأكشن مالت السوبر أنتيجين اللي سميناه بايروجينيك إكسوتوكسين يختلف عن الأذر إكسوتوكسين. طبعا هنا راح سوينا الفرق بين الإندوتوكسين والإكسوتوكسين عن طريق بعض الكاركترستيك. الكيميكال ستراكشر طبعا احنا قلنا الاندوتوكسين هو ليبوبوليساكرايد بينما الاكسوتوكسين هو بروتين. الريليشن تو ذا سيل الاندوتوكسين هو جزء part of outer membrane بينما الاكسوتوكسين will be extracellular يطلع خارج الخلية. الديناتوريشن طبعا الاندوتوكسين must be denaturation بينما الاكسوتوكسين يصير بديناتوريشن. الانتيجينيك اثنيناتهم يسبب لنا immune system response. فورم توكسويد قلت لكم انه ان الاندوتوكسين ما يصير له توكسويد، ما يتحول الى انتي توكسين. ليش؟ لان قلنا انه نو ما يصير له ديناتوريشن بالبويل بينما الاكسوتوكسين يتحول الى توكسويد. البوتنسي يعني الخطورة والاكتيفيتي دائما more than 100 مايكروغرام. طبعا الإفكت مالته يكون تقريبا لو، يعني الحجم كمية الاندوتوكسين الكبيرة لازم يحتاج إلى يعني كمية من الاندوتوكسين حتى تسبب لنا الإفكت. لكن الإكسوتوكسين 1 مايكروغرام راح يكون الإفكت مالته كلش قوي. يعني إحنا مرات مجرد إنه يصير بس تيست بسيط للتوكسين يسبب لنا الساين والسيمتوم. لكن بالاندوتوكسين نحتاج إلى شنو؟ نحتاج إلى كمية أكبر من الاندوتوكسين. السبيسيفيتي طبعا قلنا إنه الاندوتوكسين كلها نون سبيسيفيك، يعني كل الاندوتوكسين موجود بكل البكتيريا هي the same effect، بينما الاكسوتوكسين لا، إنه كل بكتيريا إلها specific توكسين وكل توكسين إلها specific action. الاندوتوكسين يكون non enzymatic بينما الاكسوتوكسين يعني دائما يكون التأثير مالته enzymatic activity، يعني يأثر على الانزيمز اللي موجودة بالجسم. الباثوجينستي مالته طبعا البايروجينيسيتي دائما الاندوتوكسين يسوي لنا فيفر، لكن الاكسوتوكسين احيانا يسوي لنا فيفر مو دائما، لكن الاندوتوكسين يسوي لنا مثل ما قلت لكم يسوي لنا فيفر. عندنا مصطلح بالباثوجينيسيس بالبكتيريا نسميه باثوجينستي ايلاند، يعني جزيرة أو منطقة الباثوجينستي. دائما إحنا عندنا
ال DNA مالت البكتيريا يحتوي على جينات، هذه الجينات هي المسؤولة or contribute to the virulence of the pathogen، يعني هي المسؤولة عن إخراج الفيرولنس فاكتور الموجودة بالبكتيريا. طبعا هاي الجينات متجمعة بكلاس موجود بالبكتيريا نسميه Pathogenicity Island. طبعا هاي الباثوجينيتي ايلاند تكون اما موجودة على الكروموسوم مالت البكتيريا لو هي جزء من البلازميد، ودائما وين موجودة بالباثوجينيك بكتيريا، واللي هي دائما وين بالجرام نيجاتيف بكتيريا. وطبعا قسم من عندها موجود بالجرام بوزيتيف بكتيريا، لكن هي دائما موجودة بالباثوجينيك بكتيريا، البكتيريا اللي تسبب لنا ديزيز، وما موجودة بالنون باثوجينيك بكتيريا، لأنه هي المسؤولة عن الفيرولنس فاكتورز of the bacteria. شغلة مهمة موجودة بالبكتيريا واللي هي مسؤولة عن wide range of the disease، يعني تسبب لنا urinary tract infection, middle ear infection, dental plaque, gingivitis, contact lens. شنو هاي؟ نسميها البكتيريال بايوفيلم. البكتيريا عندها قابلية إنه تتجمع aggregate، تتجمع وتلتصق وحدة ويا الثانية ويلتصقن على السيرفس اللي هو مرات اللي يكون inert or non-inert surface، يعني هم يتجمعن على الداخل على الستركتشرز اللي هو السيرفس يكون أما بلاستيك أو ربر، يتجمعن بكميات كبيرة وهم يلتصقن وحدة ويا الثانية، وراح يلتصقن على هذا السيرفس، يمكن على الطبلات نشوفها، على السيرفس، على الكانيولا لما نخليها للمريض، الكاثيتر مالت اليورين لما نخليه للمريض. إذا بقت هاي لفترة طويلة راح تحفز على تجمع هاي البكتيريا على هذه الأجزاء، ودائما هذه البكتيريا تكون تفرز مادة اسمها extracellular polymeric substance. هذه المادة هي اللي استيكي مثل الصمغ اللي راح يجمع البكتيريا ويتكون لنا community أو large or huge amount of the bacteria تكون متجمعة بأي مكان، مثلا على السطوح الأدوات، على الكانيولا، على الكاثيتر، على أي مادة ستيل أو معدن موجودة. تأثيرها هاي إنه تسبب لنا multiple or cause different type of disease or infection. مثلا إذا عندنا كاثيتر مال يورين خالة البيشنت، نشوف إنه ورا 4 أيام أو أسبوع راح يصير عنده urinary tract infection. ليش؟ إنه راح تتجمع هذه البكتيريا على السطح الكاثيتر وتنتقل من الأوتسايد to the inside. لهذا تشوفون إنه دائما الأطباء ينصحون يقولون إذا البيشنت عنده كاثيتر لازم نبدل هذا الكاثيتر كل يومين يوم ثالث. إذا بيشنت عنده كانيولا نقول له إنه أنت ثالث يوم لازم تبدل الكانيولا، لأنه نخاف تتجمع البكتيريا على هذا الأسطح بعدين تدخل عن طريق الكانيولا تدخل إلى بلاد تسبب لنا سبتسيميا. طبعا الشيء
المهم والمزعج واللي يعتبر بروبلم إنه هذا البايوفيلم يكون resistance to the antibiotic، يعني يكون مقاوم للأنتيبايوتيك. طبعا هاي الصورة شوف شلون التجمعات الهيوج نمبر اوف ذا بكتيريا متجمعة. طبعا هاي كانيولا. إذا لهذا شو إحنا ننصح دائما إنه ما تبقى الكانيولا أكثر من يومين أو 3 أيام، أو إذا كان واحد عنده كاثيتر لازم يرفعه أو يبدله كل يومين ويوم الثالث. طبعا لحد هنا خلصت محاضرتنا مالت الباثوجينيسيس اللي شرحنا بيها شلون راح البكتيريا تسوي لنا ديزيز بالهيومن. إن شاء الله المحاضرات الجاية راح نحكي على الانتيبايوتيك how we can treat the bacteria by the antibiotic. طلاب إذا عندكم أي سؤال أو أي شيء ما فاهمين عن الباثوجينيسيس يمكن أن تسألوني وأنا أوضح لكم إياه. وشكرا جزيلا لإصغائكم.